أنه الدول العربية والإسلامية لا تستطيع ولن يسمح لها، ويجب ألا يسمح لها لا بامتلاك المقدرة التكنولوجية ولا بتطويرها. لا تستطيع العيش دون أن يكون لها أعداء، وأكثر من يفهم هذه النظرية هو نتنياهو. دكتور، قد إيه قعدت العلاقة لإيران لانتقلت من حليف إلى عدو؟ مباشرة مع سقوط نظام الشاه، ليه؟ مباشرة. وحتى إذا انتهت هذه القضية التي نحن نصددها في هذه الأيام في إيران، فتوقعوا أن يكون هنالك عدوا خارجيا جديدا. أنه 95% من المجتمع الإسرائيلي في هذا اليوم يؤيد نتنياهو ويؤيد الحرب. انظر كيف ربح نتنياهو، وكيف يمكن أن توحد هذا المجتمع الغريب عن طريق أن يكون هنالك أعداء. ولذلك قضية العداوة والأعداء هي قضية أساسية جذرية مركزية في الفكر الصهيوني. من وين بيجيبوا الثقة بالاستمرار بصناعة الأعداء وصناعة المعارك، وهم عندهم قناعة إنه الأصدقاء ما بين قوسين اللي موجودين عندهم طوال الوقت رح يضلهم ملتزمين معهم بدعمهم؟ أنت أصبحت تحت الهيمنة الإسرائيلية وليس أكثر من ذلك. واللي مبسوط بهاي الهيمنة يا أخي الله يعطيه، شو بدنا نعمل له يعني أكثر من هيك؟ يعطيكم العافية إخوان، مرحبا لكم جميعا. يتحدث إليكم محمود يزبك، دكتور محمود يزبك من جامعة حيفا. أولا أستاذ أحمد، أنا أريد أن أشكرك حقيقة شكر جزيل جدا. لم أتوقع يعني أنه يكون الحديث بهذه السلاسة، لأنه يعني كان أولا الموضوع مهم جدا بالنسبة لي شخصيا، وأنت استطعت يعني أن تخرج من الداخل الكثير من المشاعر التي كانت يعني دفينة. هذا الحديث اليوم كان حديثا هائلا وهاما جدا، وخاصة في قضية لا نتحدث عنها كثيرا، لا يتحدث عنها الإعلام العربي كثيرا، وهي قضية استراتيجيات إسرائيل في صناعة العدو. وصناعة العدو بالنسبة لإسرائيل هي قضية مهمة جدا جذرية في هذا المجتمع لتجميع الإسرائيليين نحو قضية محاربة العدو. وبدون أن يكون عدو خارجي لإسرائيل، يخاف الكثير من زعماء الصهاينة وضمنهم نتنياهو أن يتفتت هذا المجتمع. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البقاوي، وضيفي لليوم الدكتور محمود يزبك. إسرائيل في السنتين هدول عيشتنا كتير تجارب وورجتنا فعليا حالها بشكل مكشوف أكثر وأكثر. بالأكثر يمكن إذا بنفع نحكي أنه شفناها كيف بتكبر من حجم خصومها وأعدائها، لدرجة في بعض الأحيان الخصوم الضعفاء أو الحاضن الضعيف اللي بعض خصومها تحب صورتها في أعين الاحتلال أو كما يصدرها. بس خلف فعليا هذه الصور وتكبير حجمها استراتيجية موجودة عند إسرائيل بتتعلق بصناعة الأعداء وبالاستثمار بالخوف أكثر طوال الوقت. شفناها في أكثر من محطة، ومنشوفها اليوم فعليا في حالة إيران أكثر وأكثر. هنالك خطر، قد يكون هنالك خطر فعليا على الوجود الإسرائيلي من قبل إيران، لأنه بالأساس أصلا الوجود الإسرائيلي أو وجود إسرائيل في هذه المنطقة فعليا غير منسجم وسيبقى غير منسجم. ولكن منشوف كمان بنفس الوقت كيف الاحتلال على مستوى الرواية والبروباغندا تبعته وحتى استعراضه للمخاطر يبالغ في الحديث عن المخاطر الإيرانية على الاحتلال. في حلقتنا اليوم، في حوارنا اليوم، بنتجاوز إيران شوي عشان نحكي عن العقلية الإسرائيلية، نحكي عن عقلية نتنياهو كمان أكثر وأكثر في صناعة الأعداء تحديدا. وبدأنا فعليا من محكان يتجاوز إيران وبحكي أكثر على فكرة أن إسرائيل دائما كانت تستحضر الأعداء، من صدام حسين إلى القذافي إلى حافظ الأسد إلى بشار الأسد إلى اليوم فعليا الحوثيين وإيران مثل ما بنحكى عنها. قبل ما نبلش الحوار بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع ومشاركة هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا أيضا على تفاعلكم المباشر مع هذا المحتوى. تفاعلكم ومشاركاتكم بتساعدنا في الانتشار وفي وصول المحتوى إلى المهتمين فيه أكثر. وشكرا لكم على اشتراككم في النشرة البريدية الخاصة اللي بنعدها وبنبعث لكم إياها على الإيميل أسبوعيا، بعيدا عن زحمة الإشعارات.
توصلكم فيها تفاصيل خاصة بالحلقة هذه وتفاصيل خاصة بالحلقة القادمة، توصلكم يوم الجمعة. بإمكانكم تلاقوا الرابط في الوصف. والشكر دائم أيضا لكل من يساهم في دعم تقارب واستمرار تطوير محتوى من خلال أيضا الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. طيب يا رب دكتور، أول إشي أنا بدي أقول لك، امبارح أنا شفت فيديو هلا آه. قاعد بصير الترند، الناس بتتداوله. وبتعرف أنا بحب فطرة الناس السياسية اللي كيف بشعروا فيها وبتواصلوا فيها وبيعبروا عنها. شفت فيديو آه. متداول لأنه كيف نتنياهو شاطر كثير في صناعة الأعداء. فبقول أيوه. لك إنه مجمعين له مجموعة من المقاطع وهو بحذر فعليا من صدام حسين، وبجيبوا بعده صار اقتحام القذافي، بعدين بشار الأسد، بعدين المنطقة. وفي نقطة واضحة اللي دائما احنا بنعرج عليها، انه اسرائيل دائما يعني تستغل الخوف او تعظم من الخوف اللي موجود حواليها دائما والقلق اللي موجود حواليها، نعم. وكأنه كمان شاطرة جدا في صناعة الأعداء. نعم. حلو. انت ممتاز. انت انت بتشوف فعليا بالحالة اللي موجودة اليوم، خلينا نحكي بمنطق اسرائيل اكثر، هي بتشتغل اكثر على تعظيم الخوف او القلق اللي موجود حواليها وتمتهن صناعة الاعداء ايضا. شوف أستاذ، يعني عمليا إسرائيل منذ تأسيسها وقبل تأسيسها، يعني النظرية الصهيونية تقوم على مبدأ أساسي، يعني وهذا المبدأ هو أنه المجتمع المحيط بإسرائيل، أيا كان هذا المجتمع، يعني إذا كان قبل الانتداب البريطاني، يعني حتى في أواخر الدولة العثمانية، وبعد ذلك أيام الانتداب البريطاني قبل قيام إسرائيل، وبعد أن قامت إسرائيل، هنالك مبدأ واحد يسير حتى هذا اليوم، وهو أن المجتمع اليهودي حينما تقوم الدولة، انتبه معي، أنا بحكي لك قبل قيام إسرائيل بحوالي 40 سنة، 35 سنة، 40 سنة، حينما كتب مثلا واحد اسمه روبين من زعامة الصهاينة في أواخر الدولة العثمانية، أنه الدولة حينما تقوم، هو يتنبأ بإقامة الدولة اليهودية، ولكن حينما تقوم يجب المحافظة على المجتمع الذي سيكون في هذه الدولة. وكيف يتم المحافظة على هذا المجتمع؟ عن طريق شيء واحد، يعني وهو أن المنطقة التي تحيط بدولة إسرائيل المستقبلية يجب أن تحافظ على عداوتها مع إسرائيل. فاهم؟ يعني وكأنه منذ البداية إسرائيل تعرف أنها هي يعني عبارة عن زرع غريب في المنطقة، وبما أنها مزروعة زرعا غريبا استعماريا في المنطقة، فيجب أن يكون هنالك توحد في داخل المجتمع. وكيف يمكن أن توحد هذا المجتمع الغريب؟ عن طريق أن يكون هنالك أعداء. ولذلك قضية العداوة والأعداء هي قضية أساسية جذرية مركزية في الفكر الصهيوني، ونتنياهو لم يخرج عن هذا الفكر بأي شيء. هو عمليا يعني يستعيد الصورة التي تم رسمها في حوالي 1912 في أواخر الدولة العثمانية. ولذلك لا شيء جديد في هذا، إلا طبعا من لا يعرف، يعني من لا يعرف أصول الصهيونية في هذه القضية قد يستغرب أنه وكأنه نتنياهو يعني هو الذي يخترع الأشياء. لا، هو يطبق نظريات صهيونية موجودة منذ البداية، لأنه دولة إسرائيل زرعت في منطقة زرعا، يعني وهذه المنطقة التي زرعت بها لم تكن يعني دولة اعتيادية، إنما بالقوة، بالاستعمار، بالاستيطان، بطرد السكان، بالجرائم، بالمذابح وإلى آخره، ما حصل في عام 48. ومن المتوقع كان أنه حتى قبل 48، يعني في سنوات الثلاثينات، حينما تم شراء بعض الأراضي وإخلاء بعض الأراضي العربية الفلسطينية من سكانها عن للمستوطنين اليهود، هذا خلق عداوات كبيرة جدا. وتترجمت هذه العداوات يعني في سنوات الثلاثينات، حينما كانت الثورة الفلسطينية الكبرى 36. ولذلك يعني كان واضح بالنسبة لآباء الصهيونية أو مفكري الصهيونية الأوائل أن إسرائيل حتى تستطيع أن تستمر يجب أن يكون لها أعداء، لأن الأعداء، خلق الأعداء يؤدي إلى وحدة داخلية. وانظر ماذا حصل هذه الليلة بالذات التي نتحدث بها يعني الآن. يوم الخميس، يعني اليوم الخميس، يوم الأربعاء، كان استطلاع للرأي في التلفزيون الإسرائيلي في القناة 13.
وهذا الاستطلاع يعني كان متوقع جدًا نتائجه. ماذا كانت؟ استطلاع الرأي هذا، سُئل سؤال: هل تؤيد الحرب؟ هل الإسرائيلي يعني يسأل الإسرائيليين: هل تؤيدون الحرب وتؤيدون موقف نتنياهو من الحرب؟ قبل الحرب بأسبوع واحد فقط نتائج الاستطلاعات كلها كانت تشير إلى أن نتنياهو يخسر الكثير من مقاعده، يخسر الكثير من أسهمه في المجتمع الإسرائيلي. لكن مباشرة مع هذا الاستطلاع في يوم البارحة في الأمس كان متوقع، أنا كان متوقع بالنسبة لي واضح وضوح تام ما هي النتيجة التي ستكون. 75% من المستطلعات آرائهم 75%، وضمنهم طبعا من هؤلاء ال 75% عرب فلسطينيين في داخل إسرائيل، يعني المواطنين في إسرائيل، أعطوا النسبة بأنه إسرائيل تؤيد الحرب وتؤيد نتنياهو، يعني حصل على ما لا يحلم به. وإذا يعني أنزلت من هذا المجموع الفلسطينيين اللي هم حوالي 20% من السكان في إسرائيل مواطنين، معنى ذلك أنه 95% من المجتمع الإسرائيلي في هذا اليوم يؤيد نتنياهو ويؤيد الحرب. انظر كيف ربح نتنياهو من طريقة أنه إيش خلق العدو والتعامل مع العدو الخارجي. ولذلك نتنياهو طبعا يفهم هذا جيدا، ويعني من أكثر الناس الذين يفهمون القضية الصهيونية، وكتب عنها حتى في كتبه. يعني هو يطبق عمليا ما تعلمه من والده، ووالده من والده، والده كان يعني أستاذ تاريخ في التاريخ الصهيوني، ونظرياته في التاريخ الصهيوني للوالد معروفة. ونتنياهو دائما يعني مرات عديدة يستشهد بآراء والده. ولذلك يعني السؤال الذي تفضلت به حضرتك الآن هو سؤال حقيقة يعني في لب الواقع الذي يتعامل به نتنياهو مع المجتمع الإسرائيلي. ولن يدع هذا المجتمع الإسرائيلي إذا أراد نتنياهو أو شخصية إسرائيلية أخرى أن تعيش يعني وتكسب في الانتخابات وغيرها، إلا أن تؤلب المجتمع على الجيران. احنا بنسمي حالنا جيران العرب المحيطين في إسرائيل، لكن هو يسميهم الأعداء. ولذلك إذا ما تم فلنفرض يعني الصلح مع الأردن، ستجد على أنه يعني التركيز سيكون مع دولة أخرى في المنطقة. إذا ما تم يعني فلنفرض مثلا مع لبنان، فستجد أنه دولة أخرى، وهكذا دولين. لأنه إسرائيل حسب النظرية الصهيونية نفسها لا تستطيع العيش دون أن يكون لها أعداء، وأكثر من يفهم هذه النظرية هو نتنياهو ويطبقها. يعني هو أكثر رئيس وزراء أكثر من 20 سنة في إسرائيل، عقدين من الزمن، مش لعبة الخرافية. يعني هذا ما لم يحصل تقريبا يعني إسرائيل عمرها كله صغير على بعضه البعض، ولكن هذه لأول مرة رئيس حكومة يستطيع أن يعني ينتخب من جديد مرة ولا مرة. وكل مرة قبل الانتخابات حينما يشعر بأن أوضاعه السياسية الانتخابية ضعيفة، فأنت ترى أن هنالك تفجير لقضية حرب ما في مكان ما. هذا يعني شيء مثبت وواقعي 100%. السؤال الذي تفضلت به حضرتك. نعم. انت دكتور يعني قاعد بتقول لي انه هذا تكتيك واستراتيجية يعني موجودة في العقلية الصهيونية، بس انا بفهمها في مراحل البناء. يعني بمعنى انه في شيء احترازي موجود او في شيء تحفيزي للمؤيدينك والحاضنة تبعتك عشان فعليا تتحفز اكتر ضد الاعداء، وبنفس الوقت تبني تهتم في البناء. بس هذا ليش ما تغير حتى مع كل مرور هذه السنين، وحتى فعليا تقديم اسرائيل نفسها كدولة قوية، مع ذلك تبقى يعني تستخدم الخوف مع مجتمعها، وبذات الوقت بترجع دائما طوال الوقت اختراع أو تعظيم، خليني أقول، الأعداء اللي موجودين المحيطين فيها. لأنه دولة يعني تعتمد الاستعمار، يعني النظريات الأساسية في الاستعمار، وطورت النظرية الاستعمارية أكثر من كل الدول الاستعمارية الأخرى. يعني هنا الاختلاف الأساسي ما بين الاستعمار الحديث أو القديم وما بين إسرائيل كدولة استعمار هو أن هذا الاستعمار هو استعمار إسرائيلي، استعمار يعني إحلالي، بمعنى أنه يريد أن يحل مكان شعب آخر موجود في المكان.
بينما في كل دول الاستعمار وتاريخ الاستعمار في العالم لا يريد إلا فرنسا أرادت أن تفعل مثل هذه النظرية في الجزائر، في بعض ليس في كل الجزائر، في الأجزاء الشمالية من الجزائر، بأن يكون استعمارا إحلاليا وإقامة مستوطنات هذا الفرنسي. لكن الإسرائيلي منذ البداية، منذ اللحظة الأولى، هو إحلالي، بمعنى أنه إخلاء المنطقة من السكان وأن يستعمرها هو لوحده. ولذلك هذه النظرية فشلت، يعني الإحلال كاملا لم يتم تطبيقه. لماذا؟ يعني أنا أعتقد أنه كان خطأ تاريخيا يعني في لدى الحركة الصهيونية، والآن يحاولون تصحيح هذا الخطأ. بمعنى في عام 48 الهدف كان هو المنطقة التي تقوم بها إسرائيل أو التي قامت عليها إسرائيل أن تكون خالية من كل تواجد غير يهودي، من التواجد العربي الفلسطيني بشكل كامل. ولذلك عمليات الطرد الممنهجة التي كانت عام 48، يعني حينما تراها وتقرأها وتحللها، يعني كانت في حالة من أنه عدم إبقاء ولو فلسطيني واحد في داخل الدولة التي ستقوم. لكن نتيجة لأخطاء تم ارتكابها في تلك الفترة من قبل الحركة الصهيونية، يعني حصل، لا نريد أن ندخل الآن في هذا لأنه هذا نقاش طويل عريض يعني، لكن بقي حوالي 140 ألف فلسطيني في داخل حدود دولة إسرائيل. هذه هي الإشكالية التي نشأت بعد ذلك. وهؤلاء 140 ألف فلسطيني في داخل إسرائيل مثل ما نعلم جميعا بدأوا يتكاثرون، يعني لم يكن هجرة مثل ما عند اليهود في إسرائيل، إنما في تكاثر طبيعي. هذا التكاثر الطبيعي أدى إلى أنه حتى عام 67 140 ألف يصبحوا حوالي 20% من السكان، وما زالوا حتى هذه اللحظة يحافظون على نفس النسبة، على الرغم أنه 90% من المجتمع الإسرائيلي هو مجتمع مهاجرين جاءوا من خارج البلاد بعد عام 48 إلى إسرائيل. لكن في 67 هنا كانت الإشكالية الكبرى لدى الحركة الصهيونية. هذا من ناحية واحدة يسمى عسكريا انتصار، قامت الدولة الإسرائيلية وحرب وإلى آخره، وانتصرت الأردن ومصر وسوريا. ولكن في داخل هذا الانتصار بدأت النقمة الإسرائيلية الداخلية، بمعنى أنه الضفة الغربية وقطاع غزة حينما تم يعني احتلالهما وجعلهما تحت السيطرة الإسرائيلية المباشرة. الجولان يعني كانت قضية سهلة. لماذا؟ لأنه تم طرد السكان من الجولان مباشرة، ما عدا الأربع القرى الدرزية التي بقيت هناك. إنما باقي كل القرى السورية التي كانت في الجولان السوري المحتل تم إخلاءها بشكل كامل. وهذا تطبيق يعني فعلي وناجح للنظرية الصهيونية. لكن في داخل المنطقة التي أصبحت تسمى المحتلة 67 إضافة لمنطقة 48، أصبح عمليا الإسرائيلي اليهودي مع مرور السنين بعد كل هذه السنوات من الاحتلال يعني يشكل تقريبا يعني حتى من ناحية عددية أقل من الفلسطيني، يعني يعتمد أي إحصاء نتحدث به. بمعنى أنه الفكر الصهيوني، الأيديولوجية الصهيونية في هذه الفترة بعد 67 ضربت نفسها بيدها. يعني أنه هذا الاحتلال، مضبوط أنه مساحة إسرائيل كبرت، الضفة الغربية وقطاع غزة، ولكن يعني السكان بقوا في، يعني معظمهم بقوا، ليس كلهم، لأنه هنالك كانت كذلك عملية طرد وهجرة إلى خارج الضفة الغربية وقطاع غزة. ولكن الغالبية العظمى من الفلسطينيين بقت في أماكنها، ومما خلق قضية ديموغرافية حقيقية. يعني النقاش الديموغرافي في سنوات 80 في إسرائيل كان نقاشا هائلا. هل إسرائيل دولة يهودية مثل ما يعني تريد الصهيونية تحديدها، أم هي دولة يعني مشتركة فيها مواطنين مع هوية إسرائيلية، يعني مع هوية وباسبورت إسرائيلي، مثل أنا الفلسطيني في أراضي 48، فيها الفلسطيني في القدس، ونتحدث حوالي عن يعني كمية محترمة من الأعداد السكانية في منطقة القدس، حوالي 400 ألف. هؤلاء يحملون هوية، ولكن يعني بشروط الأقل بمرحلة باء دعنا نسميها مواطنة باء، والفلسطينيين الواقعين تحت الاحتلال. حينما جاء أوسلو، آباء الصهيونية في تلك الفترة اعتقدوا أن أوسلو هو المنفذ الوحيد لإقامة دولة فلسطينية صغيرة إلى جانب إسرائيل وتحت السيطرة الإسرائيلية. لكن الذي رفض
هذه الفكرة برمتها إقامة دولة فلسطينية لجانب إسرائيل لتخليص الدولة اليهودية من الديموغرافيا الفلسطينية، تقليصها وتخليصها من هذه المشكلة هو نتنياهو نفسه الذي يعني استغل نتنياهو نفسه قضية أوسلو لكي يتعربش على مقتل رابين رئيس الحكومة رابين ليصبح رئيس حكومة منذ ذلك اليوم وحتى هذا. والقضية الأساسية عنده أنه يجب التخلص من الفلسطينيين ك يعني عامل الذي يمنع إقامة الدولة اليهودية. ولذلك الفلسطيني بالنسبة لنتنياهو هو عامل تخويف للمجتمع الإسرائيلي. ولذلك أنت ترى يعني ميزان العنصرية يرتفع من سنة إلى أخرى حسب الوضع الانتخابي الذي يريده نتنياهو. يعني مثلا في جامعة حيفا عندنا كان هنالك في مركز يقيس العنصرية سنويا، يعني كل آخر عام في عندنا هذا المركز يقيس مدى أو مستوى عدم قبول الفلسطيني في إسرائيل، إما في الضفة الغربية ولا في يعني داخل حدود إسرائيل. وهذا المقياس نراه بشكل واضح يعني بعد إفشال أوسلو، ليس فشل، أنا أقول إفشال لأنه يعني كان إفشالا متعمدا من قبل نتنياهو نفسه، أن ترى أن مستوى العنصرية الإسرائيلية يرتفع من سنة إلى أخرى بنسب يعني بطريقة ثابتة وبارتفاع مستمر حتى وصلنا إلى هذه الأيام. يعني حتى قبل 7 أكتوبر أنت ترى على أنه مستوى يعني مقياس العنصرية في إسرائيل والكره للعرب ونظريات ترحيل العرب، يعني وهذه نظريات موجودة يعني في داخل إسرائيل تتحدث على أنه يجب التخلص من العرب في يوم ما في طريقة ما. حتى الآن لم يحسم الأمر كيف يكون، لكن يعني أنت ترى مثلا حزب زي بن غفير أو حزب سموتريتش، ولكن بن غفير هو الأهم بالنسبة يعني للسؤال الذي نتحدث فيه. بن غفير يعني ينتمي إلى حركة كهنة، وحركة كهنة أخرجت من القانون الإسرائيلي متى؟ في فترة أوسلو، يعني مع أنه في هنالك أجواء أوسلو وممكن التوصل إلى السلام، فالمحكمة العليا الإسرائيلية أخرجت قانونيا عن القانون حركة كهنة قبل مقتله. و يعني ليش؟ لأنه كهنة الحركة هذه التي ينتمي إليها بن غفير تقول بشكل واضح ودون لبس في هذا الكلام يجب التخلص من الفلسطينيين بأي طريقة، إما الطرد الكامل أو القتل أو أي طريقة كانت تكون. وبعد أن صعد نتنياهو إلى الحكم وأصبح رئيس حكومة لمدة طويلة، قام في آخر انتخابات بسبب احتياجاته الشخصية ماذا فعل؟ قام بشرعنة يعني بضرب موقف المحكمة العليا الإسرائيلية من الكهنية، وقام بشرعنة حركة بن غفير وجعلها حركة شرعية وائتلف معها، وأصبح بن غفير مثل ما نراه جميعا وزيرا يعني يجول ويصول في إسرائيل وكأنه الرب الأعلى لليهود. وأهم من ذلك أنه حقيقة بن غفير أصبح يحصل يعني في الاستطلاعات الأخيرة حوالي على 9 إلى 10 مقاعد، يعني حوالي 10% من الناخبين الإسرائيليين أو من أعضاء الكنيسة الإسرائيليين ينتمون لحركة كانت في يعني حركة عنصرية إسرائيل حتى نفسها المحكمة العليا أرادت التخلص منها. وهذا الدليل القاطع على المجتمع الإسرائيلي كيف يتعامل مع الآخر، بأنه يريد أن يقيم دولة يهودية يعني لها اليد العليا، وأنه يعني سوبرماسي يعني أنه أنت التفوق اليهودي يعني. ويعتقدون هؤلاء أنه لديهم تفوق ليس فقط عددي، إنما لديهم تفوق عقلي ولديهم تفوق في كل المجالات، وأن الشعوب الأخرى المحيطة بإسرائيل هي أدنى يعني يعني هذا يعيدنا إلى النظرية النازية 100%، بمعنى أنه النازية حينما قامت نظرت إلى اليهود على أنهم من الشعوب الأدنى، وأن الشعب الآري أو الألماني هو الطبقة الأنقى. هذه مصطلحات يتم استعمالها وتداولها كلمة بكلمة
في لدى الحركات العنصرية الإسرائيلية. ولذلك نتنياهو طبعا يعني أكثر من يعرف هذه التركيبة للمجتمع الإسرائيلي، ويعرف أنه كلما كان في خطر يجابه المجتمع الإسرائيلي، المجتمع هذا يتوحد بقوة كبيرة جدا مثلما نرى في هذه الأيام. يعني أين الخلافات التي كانت قبل شهر أو شهرين ما بين في داخل المجتمع مع الأسرى وضد الأسرى، مع غزة وضد غزة وإلى آخره، والتظاهرات والمظاهرات وأمهات وأهالي الأسرى الإسرائيليين، كل هذا اختفى حينما بدأت الحرب مع العدو الخارجي إيران هكذا. ولذلك نجح نتنياهو في هندسة هذه، يعني هندسة المشروع الصهيوني الحالي، وكله أنا باعتقادي ليس من أجل خدمة يعني المشروع الصهيوني، إنما بالنسبة لنتنياهو من أجل خدمة مصالحه السياسية. ولكن هو يفهم أكثر منا كلها أن لخدمة مصالحه السياسية يستطيع أن يعني يضحي بعدد من الإسرائيليين 100 ألف 500، المهم أنه يكون في هنالك عدو خارجي قوي كبير يهدد إسرائيل. وهذا الآن الدور هو دور إيران، قبل ذلك كان دور حزب الله، وقبل ذلك منظمة التحرير الفلسطينية، وبعد ذلك حماس. المهم أن يكون هنالك عدو، وإسرائيل لن تتنازل إلا إذا يعني أجانا حاكم جديد ما بعرف مين هو، مش موجود على الساحة. يعني حتى لما بتطلع على من قد يخلف نتنياهو إذا مات بكرة الصبح نتنياهو ومن يخلفه، تجد على أنه الخارطة السياسية عمليا يعني كلها من له إمكانية أن يصل إلى الحكومة يتعامل بنفس المنطق الذي يتعامل به نتنياهو. لذلك هذا السؤال الذي سألته هو سؤال مركزي أستاذ، ويجب على المجتمعات، ليس فقط المجتمع الفلسطيني، أنا باعتقادي على المجتمعات العربية ككل، أن تفهم مغزى ومعنى هذا السؤال الذي يسعى دائما الحاكم الإسرائيلي لإيجاد العدو على حساب الدول التي تسمى مجاورة لإسرائيل أو عدوة لإسرائيل. نعم. أنا قبل بالعادة إحنا بتقارب بنعطي الضيوف يعرفوا نفسهم، بس بدي أسألك أنت فعليا ما بتشعرش إنه هذا المجتمع وهي العقلية متعبة؟ يعني بيجيكاش شعور بينك وبين حالك على اليوم لو بتدرس إشي تاني أو أنت في مكان بخليك تتعمق في مجتمع آخر؟ طلع أنا يعني عملت الماستر تبعي في جامعة حيف، عملت الدكتوراه تبعتي في الجامعة العبرية في القدس، بعدين انتقلت إلى أوكسفورد وإلى آخره، وعدت إلى جامعة حيفا أستاذ، يعني حوالي 35 سنة متواصلة أستاذ تاريخ الشرق الأوسط في جامعة حيفا. منيح. في فترة ما كنت كمان يعني رئيس قسم التاريخ في الجامعة. خلال كل هذه السنوات من التجربة، يعني حينما نقول في جامعة حيفا مثلا، تعرف أنه حوالي 70% من الطلاب في جامعة حيفا هي عمليا جامعة في منطقة الجليل، يعني حيفا في جنوب الجليل على الساحل، ولكن معظم الطلاب الفلسطينيين في منطقة الجليل، والجليل طبعا هو المنطقة الأكبر التي يسكنها الفلسطينيين في إسرائيل، حينما يعني يطلبون أن يدرسوا يأتوا إلى جامعة حيفا. هنالك الآن توجه أكثر إلى تل أبيب وإلى القدس والجامعة العبرية وإلى آخره، ولكن غالبية الدارسين يأتوا لجامعة حيفا، أسهل، مواصلات أسهل وإلى آخره. و70% من الطلاب أو حوالي 70% هم من اليهود. فلذلك في غرفة التدريس عادة يكون لديك في أي درس كان في أي حصة 70% من اليهود و30% من الفلسطينيين. عادة طبعا الفلسطينيين لا يخدموا بالجيش، احنا نتحدث عن طلاب في سنوات العشرين من عمرهم. الطالب اليهودي عادة يأتي للدراسة في الجامعة بعد أن أنهى الخدمة العسكرية، والطالب العربي يأتي إلى الجامعة بعد أن أنهى المدرسة الثانوية. فأنت تستطيع أن ترى الفرق الكبير. يعني 3 سنوات هذه من الخدمة العسكرية تشكل عقلية وسلوكية للشخص الدارس الطالب في قاعة المحاضرات. وإلى جانبه يعني تخيل معي إذا بتعرف حدا أنهى الصف الثاني عشر عمر 17 ونص، يعني دخل على 18 ودغري مباشرة دخل إلى الجامعة. فإمكانية التفكير ما بين الاثنين والتجربة الحياتية كبيرة جدا، يعني في فارق كبير. فيأتي الطالب الفلسطيني يعني
تقريبا لم يلقى في حياته يهوديا واحدا. يعني منذ أن ولد هذا الطالب في قرية ما في مدينة ما عربية، في الناصرة مثلا التي آتي منها، أو في أي قرية من قرى الجليل، يأتي إلى الجامعة هو لم يرى يهوديا، يعني لم يتحدث لغة عبرية، على الرغم أنه يتعلم اللغة العبرية منذ نشأته، منذ الصف يعني الثالث أو الرابع الابتدائي يبدأ تعلم اللغة العبرية، يستطيع أن يتحدث ولكنه لم يمارس اللغة ممارسة حقيقية. فيدخل إلى الجامعة وإذا به يرى 70% من هؤلاء الناس الذين يعني دخل معهم يتحدثون شيئا آخر، لغة أخرى، يتصرفون بطريقة أخرى، يعني من ناحية اللباس، من ناحية التصرف، السلوك والى آخره. فيحصل نوع من استغراب، يعني جاء غريبا إلى مجتمع أغرب من الغريب بالنسبة له. وحينما تبدأ النقاشات في داخل قاعة المحاضرات، خاصة المحاضرات الصغيرة يعني اللي بنسميها exercises، يكون عدد الطلاب قليل. وأنا أعلم يعني أدرس التاريخ الفلسطيني في الجامعة، المجتمع الفلسطيني. فحينما يبدأ النقاش، وطبعا يبدأ النقاش حاد جدا، ونصل إلى يعني هنا وهناك في مفاصل 48. طبعا الفلسطيني يعرف ليس علما، الشاب الفلسطيني هذا ليس فقط علما إنما تجربة. أمه، أخوه، عمه، سيده، سته إلى آخره، أبناء بلده قد طردوا من بلده، مضبوط، قريته موجودة وهو يعيش فيها، ولكن الغالبية العظمى من أهله تم طردهم، أو جيرانهم، أو يعني أو القرى الأخرى. فحينما يبدأ النقاش من الأحق ومن صاحب الحق، يعني يكون نقاش يعني بمستويات، أنا أتحدث عن سنة أولى ولا سنة ثانية في الجامعة، يعني ليس في المراحل المتقدمة. أنت تبدأ ترى يعني الانفعالية الغير مبنية على حقائق واقعية، يعني حقائق علمية دعنا نسميها، من قبل الفلسطيني، لأنه هذا موجود في يعني في الجينات، أصبح أنه طردنا وهجرنا، ومن طرد وهجر يشعر بالظلم. وإنما الإسرائيلي يعني ينتمي، يكون عادة لبيت ما، لعائلة ما، جاءت من دولة ما، لا أعرف من أي دولة، هو يعرف بالضبط هذا الفتى يعني أو الشاب أصبح من أين جاء أهله، من بولندا ولا من يوغوسلافيا ولا ما بعرف منين، ويعرف بالضبط أنه تم طرد الفلسطيني الذي يسكن هو مكانه في قرية ما أو في أرض ما، على أرض ما في داخل إسرائيل. وحينما يبدأ النقاش يصبح النقاش عبارة عن نقاش قيمي، من ناحية قيمية، هل يحق لك أنت أن تطردني من أرضي ثم تستوطن مكان بيتي وأنا يعني أقبل هذا الوضع؟ فلذلك يكون نقاش حاد. في خلال سنوات طويلة من هذا النقاش، كلما كان الوضع متأزم من ناحية سياسية أو عسكرية إلى آخره، تجد على أنه النقاشات هي نقاشات كبيرة جدا جدا، وعمليا تشكل الواقع الفكري لدى المجتمعين. فاهمني؟ فهنا في مشكلة كبيرة جدا في صاحب الأرض، لدى صاحب الأرض الذي يدعي أنه هو يمتلك كل شيء، وبين القادم الذي أخذ منه كل شيء. لذلك من يفهم هذا الصراع هو أكثر شيء السياسيين الإسرائيليين، دائما يوجهون هذا الصراع مثل ما تفضلت. هل سألت سؤال مركزي أنت أستاذ؟ يعني عمليا مرات يعني يعتقد الواحد أنه هذا سؤال يعني جانب، ولكن هو سؤال مركزي جدا جدا، أنه في لب الفكر الصهيوني والصراع العربي الإسرائيلي. ولذلك من يعتقد أنه إذا ما انتهت الحرب، لا أعرف كيف ستنتهي هذه الحرب، وأنه إسرائيل يعني تصبح دولة يعني لها علاقات ومطبعة مع بعض الدول العربية وانتهت القضية، لا، هذه القضية يجب أن تطور من جديد، طالما أن إسرائيل لم تستطع أن تشرعن وجودها في هذا يعني طالما في شعب فلسطيني مهجر من بيته ويحاولون إبادته والقتل والدمار والتدمير، طالما هذا موجود فلن يكون يعني هناك شرعنا لهذه الدولة. نعم. أول شي دكتور بس طمني إنه بعده بسجل التلفون، لأنه إجالك تلفون. والله. شو أعمل؟ اعملنا وضعية طيران التلفون تاعك أول شي.
رجعت لك. ورجع يسجل. إيه. معي. معك، رجع يسجل كمان. يلا اسجل. هاي كبست. اها، انا صار إلي كبست. عندك مقطعين هسه. ولا ينبغي، ولا ينبغي. طيب دكتور، احنا بشق تاني فعليا بتقارب نهتم كمان نتعرف على فلسطينية كل ضيف كيف تأسست. فإذا برجع بس فعليا، بعرف في مسار طويل موجود عندك، بس إذا بدي أرجع للصور الأولى أو الصورة الأولى إذا بنفع نقول المشهد الأول اللي أنت شفته وعمل لك هذا التناقض مع كل اللي بنحكي عنه، إيش بتستحضر من ذاكرتك؟ سؤال رهيب هذا اللي بتسأل انت. يعني عمليا شوف، يعني انا من سكان الناصري. من يعني منذ عائلتنا موجوده في الناصري قديما، يعني من ايام ظهر عمر الزيداني، يعني حاكم فلسطين الاول اذا اردت في العصر الحديث. ف آه، انا يعني اول مره حصلت معي يعني الشوك اللي بنسميه شوك حقيقي، يعني كان في يعني في جيل 12 13 سنه، بحرب ال 67. اه حرب ال 67، المدارس عطلت. كنت انا بالصف السابع على ما اظن. مدارس باسرائيل عطلت لمده اسبوع حوالي، اكثر 10 ايام. وطبعا الاولاد كيفنا احنا انه عطلت المدارس، ولكن فهمنا انه في يعني شيء يحصل، شيء كبير يحصل. طبعا ما كان في اعلام والى اخره بهذا اليوم. فاللي حصل انه اكثر شيء متذكره من هناك، من ذاك اليوم، من ذيك الفتره، كان في جيبات، سيارات جيب صغيره هيك. وكانت السيارات كلها يدهنوا الضيات، ضيات السياره بلون اسود، عشان اذا ضووا بالليل ما يبين يعني للطيارات المعاديه بين قوسين. مم. فهذا بنتذكره منيح منيح، لانه كان في عندنا يعني حوالينا جيبين ثلاثه اللي كانوا يدهنون. شو هاللون هذا؟ المهم، رجعنا للمدرسه. بعد حوالي 10 ايام حرب ال 67، احتلال كل هاي المنطقه كلها بست ايام، واحنا رجعنا بعد كنا 10 ايام من يوم ما بدت الحرب. الشيء الرهيب كان، طبعا كانت تعليمات وزاره المعارف هذه يعني الاسرائيليه لمربي الصف، وهو عربي فلسطيني زينا زيه، يعني انه يكتب على اللوح، على السبوره، جمله لن انساها ولم انساها في حياتي. وكتبتها في مقال كبير جدا باللغه العبريه، كتبت حوالي 30 صفحه كان عن هذه الجمله. كتب: دولتنا انتصرت على اعدائنا. يعني هذا اول ما تفوت على الصف انت، واذا بيكتب هذه الجمله. احنا طبعا في البيت يعني الكل بالحاره، الكل بيحكي عرب، يهود، اسرائيل ضربت، قامت، حطت، الى اخره. طبعا في مواقف، يعني انت مواقف على ما يبدو هذه تنشا مع الانسان منذ ولادته. يعني مش بس انه يعني مكتسبه، في اشياء مم. مكتسبه وفي اشياء تنشا منذ الولاده. فاللي صار انه مباشره لما كتب هذه الجمله وبدا يقراها الاستاذ، قام الطلاب اللي في الصف، ويعني يعني ما استحضره بذهني في هذه القضية أنه يعني عملوا عمايل في داخل الدرس. يعني خربنا المدرسة تخريب، إذا بدك تكسير. شو اللي دولتنا انتصرت؟ مين أعدائنا؟ يعني علينا إحنا، يعني إحنا نفسنا الأعداء. ف يعني تم في هذاك اليوم انه كانت هاي الحصه الاولى، يعني فاغلقت المدرسه مباشره، لانه لم يتوقع احد ان يكون رد فعل طلاب. هاي مدرسه ابتدائيه كانت، حتى الصف الثامن اعلى صف فيها، يعني انا كنت بالصف السابع. والكل يعني قام، وعلى ما يبدو كل الصفوف كان فيها نفس الجمله مكتوبه. فأغلقوا المدرسة اليوم لأنه يعني إعادة تفكير. وبعد يوم يمكن بعد يوم أو يومين رجعنا إلى المدرسة، لكن لا يوجد يعني لا ذكر لا لأعدائنا ولا لا. هناك في هذا الجيل فهمت فهما واضحا من نحن ومن هم. ويعني من هناك بدأت القصة تتطور. ويعني حتى في الدراسة، لما وصلنا للدراسة الجامعية، يعني لما اخترت أن يكون مشروع البحث في الماجستير
كان عن فلسطين مدينة حيفا، وكذلك الدكتوراه عن مدينة حيفا، لأنه يعني تاريخيًا التاريخ للمدينة من الفترة الانتداء والفترة العثمانية، لأنه كان واضح بالنسبة إلي إنه يجب بهاي يعني أنا باحكي لك بسنوات الثمانينات كان الإنتاج العلمي الفكر الفلسطيني في القضية الفلسطينية التاريخية الاجتماعية قليل. يعني إحنا القفزة الفلسطينية في الإنتاج الفكري في المشروع الفلسطيني الثقافي ككل بدأ يعني في هذه الفترة في بعد الثمانينات وصعودا. وهناك كان يعني أنا بالنسبة لي كمان كواحد من الناس اللي في الحيز العام الفلسطيني انه كان سؤال مهم: ما هي حيفا؟ كيف حيفا؟ ولماذا حيفا؟ ماذا حصل؟ ولذلك نعم أنا بالنسبة لي قضية حرب ال67 هي كانت الحد الفاصل لمعرفة من أنا والهوية وكيف تبنى الهوية وكيف بنيت الهوية. نعم. دكتور بدي أكمل من عند إسرائيل انتصرت على أعدائها زي ما كتب لكم الأستاذ اللي كسرته على دولتنا يا راسه ريت كتب، المدرسة. يا على ريت دولتنا كتب. دولتنا انتصرت على أعدائنا، فاهمني؟ يعني إلنا دولتنا. هاي لو آه. كتب إنه إسرائيل يعني موضوعية بتكون القضية يعني فيها فأنتوا كسرتوا المدرسة على راسه. من هديك آه اللحظة تطور عندك فعليا واشتغلت أنت تطور على فهم كيف إسرائيل بتبني الأعداء وكيف نعم. بتبني الأصدقاء، كيف بتبني صداقاتها وكيف تبني أعدائها. بنفع تعطيني يعني تعطينا هيك ملامح مسار إسرائيل من أنت كيف مشيته من باختيارها للأعداء واختيارها للأصدقاء؟ يعني عمليًا أستاذ هو يعني يعني إذا أخذنا قضية من 1948 يعني لمّا أقيمت إسرائيل إلى حدود معيّنة حسب قرار التقسيم، ولكن يعني كأنها أصبحت هي قضية تاريخية نسيًا منسيًا، ولكن قرار التقسيم نفسه إسرائيل طبعًا لم تحترمه منذ اليوم الأول، فبن غوريون طلب بإنه احتلال كل المنطقة اللي عليها حدود 48 اليوم، ويعني معظمها كانت مخصصة هذه المنطقة لإقامة الدولة الفلسطينية، فأُلغيت. ف يعني لحتى 67 في هدوء، لكن في يعني ما حصل هو إنه في زعيم واحد في المنطقة العربية، في اليوم اختلاف حول الزعيم والشخصية اللي هو جمال عبد الناصر. يعني أنا بالنسبة لي يعني أنا أعتبره زعيم أمة قومي يعني وأنشأ القومية ويعني عمليًا أنقذ جيل كامل من الضياع. هذا اعتقادي الشخصي، قد يختلف الكثير معي في هذا الموضوع، ولكن يعني هل يوجد مقدرة كان مقدرة وعدم مقدرة لدى مصر ولدى عبد الناصر أن يقوم بمشروع نهضة الأمة من جديد؟ هذا أصبح الآن أنا باعتقادي قضية ثانوية. القضية الأساسية أنه هنالك شخص وضع المشروع القومي في مقدمة الأمور ليجر المجتمع ككل أن يعني يواجه مستقبلًا الدولة التي أدت إلى النكبة الفلسطينية، وإلى عمليًا نكبة العرب ككل، ليس نكبة فلسطين لوحدها. ف يعني هذا حتى عام 67 وبعد ذلك احتلال المنطقة في الضفة الغربية وقطاع غزة، خلق أجواء جديدة في المنطقة، يعني بالنسبة للفلسطيني في داخل إسرائيل، يعني من 48 ل67 الفلسطيني في داخل إسرائيل لا يوجد له مصدر معرفة، يعني بمعنى إنه الناصر هي المدينة تقريبًا العربية الوحيدة التي بقيت في داخل إسرائيل كدولة. لم يكن في كل هذه البلاد ولو مطبعة واحدة تطبع كتبًا عربية أو تستورد كتبًا عربية من القاهرة أو من عمان، ما فيش. فأنت يعني كعربي لا تستطيع أن تقرأ كتاب ولا لا والعالم العربي يعني مُغلق أمامك بشكل كامل، وحتى إنه كثير من الدول العربية اعتبرت الفلسطيني في داخل إسرائيل هو عدو. أو حتى طابور خامس يعني يتعامل مع إسرائيل، ليش بقيتم هناك؟ بقينا هناك يعني هذا طبعًا السؤال. هاي قصة آه، طويلة تاني. هاي أول ما آه، انطرحت بحلقة مع الدكتور سليم تماري كانت مرعبة آه، الفكرة لمّا آه، تسمعها إنه ناس كانت بتلوم الناس اللي ضلت في بيوتها يعني. إلا طبعًا. على كلٍ إنه 67 وإذا فجأةً ينفتح العالم العربي أمام أعينك. أنا باتذكر حالي يعني يصير 12، 13 سنة
حينما يعني سافرنا أول مرة من الناصر بعد احتلال جنين اللي هي أقرب بلد إلى الناصر، وإذا هناك مررت بالشارع مكتبي، متذكر تقريبا الاسم تبعها. أيوة، مجلات كوام مجلات، يا الله، اسمها الموعد واسمها أبصر إيش، شغلات يعني انتماء، وعليها صور ممثلين ممثلات بغني شغلات، وحدها في كتب كوام كتب. بعدين أخدونا مرة تانية بعد أسبوع أسبوعين، رُحنا على الخليل على مكتبة اسمها دنديس، مكتبة الدنديس في الخليل، مشهورة. وإذا شو يعني قدامك كتب من كل العالم العربي فيه، تتطلع، هي مفتوح، مصر سوريا وإلى آخره. وأخدنا اللي اشتريناه وروّحناه على البيت وإلى آخره. فهنا بدأ يتشكل الوعي أنك أنت جزء ليس فقط من دولة إسرائيل موجود بداخل دولة، أنت جزء من عالم فضاء كبير، وهذا الفضاء يعني ممتد إلى أماكن كبيرة جدا. وبدأنا نقرأ يعني 14 15 16 الكتب التي تأتي من العالم العربي إلى الضفة الغربية. فالاحتلال بالنسبة لنا إحنا الفلسطينيين في الداخل وأنا يعني بقولها كثير مرات ودائما حتى أخجل فيها بما أقول، ولكن هي أنقذتنا من سيطرة الاحتلال الإسرائيلي عليها. يعني هذه الإمبراطورية الجديدة التي أقامتها إسرائيل باحتلال الضفة الغربية وقطاع غزة وهضبة الجولان جعلتنا من جديد أن نصبح عربا ذات يعني فضاء عربي، ولم نكن نحلم به على ما يبدو قبل ذلك، لأنه قبل ذلك كله مغلق، أنت في داخل حدود صغيرة وكل ما يحيطك يتحدث ويتكلم اللغة العبرية، وفجأة فإذا الكل يصبح عربي، وأصبحت إسرائيل أقلية في داخل أغلبية عربية. هذا تغير هائل جدا حصل في المنطقة، وما زالت المنطقة تتفاعل مع هذا الاحتلال نفسه حتى اليوم، يعني من 67. وهنا كانت الغباء، ومثل ما قال بيرس لاحقا فهم ما حصل، على الرغم أنه أخطأ، وفهم بعده رابين الخطأ الذي ارتكبته إسرائيل بحق نفسها باحتلالها الضفة الغربية وقطاع غزة وأماكن أخرى. ولذلك نعم، في هذه الفترة انتقل يعني الشعور، ليس فقط أنك أنت فلسطيني، بل أنك أنت عربي، وهذا الفضاء العربي الذي يسير حولك. ذكرني هون في حينما يعني توفي جمال عبد الناصر. أنا لما توفي عبد الناصر كنت بالصف الثاني عشر في نهاية الثانوية، المرحلة الثانوية في مدينة الناصر، التي كان متوقع أن تكون مدينة يعني مفصولة عن العالم العربي ويعني جزء من إسرائيل. ماذا فعلنا نحن طلاب المدرسة الثانوية؟ قامت جنازة مع نعش يعني أسود فارغ، لكن يمثل نعش يعني أنه جنازة عبد الناصر، كل طلاب المدرسة. وبعد ذلك خلال نفس النهار، يعني خلال الساعات، بدون يعني حتى تنسيق أو تنظيم، يعني بشكل عفوي، كل مدارس الناصرة الثانوية وحولها انضموا في مسيرة في جنازة انطلقت من المدرسة البلدية الثانوية في الناصرة إلى مسجد السلام، كان مسجد اسمه ما زال مسجد السلام في الناصرة، وهناك تمت صلاة الجنازة الغائب على عبد الناصر. ومن ثم انطلقت المسيرة إلى ما يسمى منطقة العين في الناصرة، وجابت كل شوارع المدينة. يعني هذا المشهد أتخيل الآن آلاف الناس الشباب يعني ينضمون إلى هذه المسيرة لتشييع جثمان عبد الناصر، تشييعا يعني كأنه متخيل. فهنا يعني هذا الزعيم عبد الناصر حينما توفي كان له أثر كبير على المجتمع العربي الفلسطيني في داخل إسرائيل. وهذا التشييع الذي كان هو باعتقادي نقطة فارقة في الانتماء، ليس فقط الوطني الفلسطيني، إنما الانتماء القومي العربي. إمم. ولذلك يعني نداء الفلسطينيين في إسرائيل ما زال حتى اليوم. الأحزاب المهمة هي ليست أحزاب بمعناها الفلسطيني الضيق، إنما بمعناها العربي، الانتماء العربي، الدائرة العربية الكبرى هي الدائرة الأهم. ولذلك كل السياسات التي تتخذها إسرائيل يعني بالتهويد والأسرلة والقضايا الفارغة هذه والتعليم،
تغيير مناهج التعليم، يعني مثل ما يحصل في القدس يحاولون تعليمهم المنهاج الإسرائيلي. طب ما إحنا تعلمنا مع المنهاج الإسرائيلي كل السنوات ولكن بالنهاية الرواية التي أنا أرويها هي ليست رواية المنهاج الإسرائيلي في التاريخ مثلا، إنما رواية بيتي، أهلي، أمي وأبي، وما زلنا نروي روايتنا. الأم والأب هم الذين يروون على الرغم من وجود كتب التاريخ اليوم طبعا متاحة لكل العالم. إنما في الماضي كتاب التاريخ المتاح لنا هو كتاب المدرسة، هو منهاج وضعته وزارة المعارف، لم يكن به ولو مرة واحدة كلمة فلسطين بأي سياق كان. يعني كتاب التاريخ من الصف السادس، خامس، سادس، سابع، ثامن، تاسع، حتى الثاني عشر لم ترد في هذا الكتب، في هذا المنهاج والكتب، كلمة فلسطين ولو مرة واحدة. يوجد أرض إسرائيل، ويوجد معارك أنا عارف الرابي شمعون والرابي أبصر مين إلى آخره، والتاريخ اليهود. يعني بدك أنا استبع بحكي لك تاريخ اليهود حسب ديمك مثل ما بقولوا بالعربي على الظهر قلب. ليه؟ لأنه هن درسونا إياه. طب منيح، صار في عنده معرفة الواحد، ولكن ألا تدرس ولو كلمة واحدة عن تاريخك أنت، هذا يعني يثير علامات سؤال. لكن هل عدم دراستي للتاريخ الفلسطيني في المدرسة يعني حدد هويتي من أكون وكيف أكون؟ لا طبعا، هذا بدل على أنه إهبل وابن إهبل اللي يضع المنهاج بهذه الطريقة لتغيير هوية يعني أنت تلد معها. ولذلك يعني في فترة لاحقة حاولوا بعض الوزراء الإسرائيليين مثل شو اسمها هي سوف أتذكر لك اسمها، أن تغير المنهاج، يعني أنه تعطي تعبيرا ما. شولاميت ألوني الوزيرة كان، أنه تعطي تعبيرا ما للوجود الفلسطيني، ولكن مباشرة بعد أن خرجت من الوزارة تم إلغاء هذا المنهاج وإعادة المنهاج من جديد. ولذلك اليوم الطالب العربي يعني يتعلم هنا وهناك في يعني بعض المواضيع عن التاريخ الإسلامي، التاريخ العربي، ولكن يعني تحت يعني رقابة كاملة كيف يكون هذا التدريس. وعلى الرغم من ذلك طبعا الهوية هي هوية يصنعها الناس ولا يصنعها منهاج لدولة احتلال. نعم. دكتور، بدي أجرب أسألك ونرجع لنقطة صناعة الأصدقاء الأعداء وسياسة الخوف. بحالة إيران على مستوى العقيدة، يعني يقال أول شيء إنه إيران دولة برغماتية، ولكن فعليا في ثوابت موجودة عنها، منها فعليا الخصومة والعداء لإسرائيل. وعلى مستوى الخطاب وعلى مستوى الممارسة بالسنين الأخيرة واضح فعليا هذا الشيء بشكل جلي وواضح. وبذات الوقت فعليا إسرائيل تصف إيران بخطر وجودي على إسرائيل. بالمعادلة اللي انت حكيت لي اياها قبل، كيف اسرائيل بتصنع اعداء وكيف بتستخدم الخوف عشان تكبر من هذا الخطر او تكبر من هذا الخوف، وترضخ او تسيطر فعليا على مجتمعها بشكل جيد. كيف انا بدي اعرف حجم خطر إيران على إسرائيل بعيدا عن البروباغندا الإسرائيلية؟ يعني أنت بتحكي السؤال في الوقت الحالي يعني. في الوقت الحالي نعم. يعني إلى أي مدى أنت بتشوف أصلا في مبالغة عند إسرائيل ضمن اللي تفضلت فيه قبل لقضية تكبير خطر إيران على إسرائيل؟ أنا أعتقد يعني القضية الإيرانية يعني بدأت تشكل هاجس لدى القيادة الإسرائيلية بكل مركباتها. يعني حينما بدأت إيران تسعى لامتلاك التكنولوجيا والمعرفة، هذا هو الحد الفاصل ما بين أي دولة كانت وإسرائيل. إسرائيل من ناحية تكنولوجية كنا نعرف أنه نعم في تقدم تكنولوجي هائل. وهل هذا التقدم التكنولوجي الهائل جاء من فراغ، أم أنه يعني في هنالك عمل مستمر بإقامة معاهد علمية مثل التخنيون، معهد فايزمان، وباقي الجامعات التي تعمل وفيها التكنولوجيا شيء أساسي، وتنشأت يعني أجيال يعني فيها التكنولوجيا العسكرية متطورة. يعني هذه قضية لها سنوات طويلة. وحينما بدأت إيران منذ الثمانينات بتغيير النمط الفكري للنظام، بأنه يجب أن يكون تطوير لمعرفة والامتلاك المعرفة،
هنا بدأت المشكلة الإسرائيلية. يعني في باكستان حينما بدأت تطوير القنبلة الذرية والى آخره، كان في طريقة سرية وفي معزل، وإذا فجأة وجدوا على أنه باكستان وصلت كدولة إسلامية أتحدث. لكن في إيران لم تكن القضية بالسر، إنما امتلاك المعرفة كان بالعلن، وبرنامج متواصل لبناء جامعات ومعاهد بحث علمي متطورة وحقيقة بأعلى. وحتى يعني بالسنوات الأخيرة أنت بتعرف أنه في هنالك مسابقات للرياضيات عالمية ومحلية وإلى آخره. وإيران ما يعني كان مفاجأة أنه الجامعات الإيرانية، يعني المجموع العام وصل في الترتيب العالمي إلى مراحل متقدمة جدا، حتى أعلى من المراحل التي وصلت إليها إسرائيل في المنظومة العالمية. وهناك كأنه تفاجأ الكثير من الناس، يعني المراقبين وغير المراقبين بهذه الإنجازات. وهنا يعني حينما بدأ هذا البرنامج التكنولوجي يتطور، وبدأت ترى يعني إسقاطاته في داخل المجتمع الإيراني، إسرائيل تنبهت أنه هذا قضية يعني هامة جدا، ولذلك يجب إنهائها وإلغائها والقضاء عليها منذ يعني نتنياهو يتحدث عن هذا الشيء منذ حوالي 35 عام. يعني هو نتنياهو يقول في كتابه الأول أنه الدول العربية والإسلامية لا تستطيع ولن يسمح لها، ويجب ألا يسمح لها لا بامتلاك المقدرة التكنولوجية ولا بتطويرها. الآن المشكلة في إيران أنه هي لم تشتري هذه الأسلحة، لم تستورد الأسلحة، إنما قامت هي بنفسها بتطوير هذه الأسلحة تكنولوجية، يعني امتلكت التكنولوجيا. وهنا ما شكل أنا باعتقادي العائق الأساسي أمام إسرائيل، لأنه إيران ستصبح أو قد تصبح فيما لو استطاعت أو برنامجها التكنولوجي استمر بالتطور، تصبح مثلا يحتذى به في بلدان أخرى في العالم العربي والإسلامي. وهذا هو الخطر الكبير الذي يشكل، يعني بالنسبة لإسرائيل هو يشكل الهاجس الأكبر، أن هذه التكنولوجيا تكون ممتلكة ويعني منتجة محليا. لذلك إيران حسب إسرائيل يجب أن تتوقف عن هذا، وطبعا وصلت إلى ما وصلت إليه من المنتجات. لذلك القضية هي ليست قضية صراع يعني تاريخي دعنا نقول، لا، على العكس. يعني إيران أيام الشاه معظم التكنولوجيا اللي في إيران أيام الشاه هي تكنولوجيا إسرائيلية. يعني لو أخذت مثلا مصافي البترول في عبدان، في شراء في أماكن أخرى، من بناها؟ طب احنا هم عمال ومهندسين إسرائيليين قاموا يعني ولديهم المخططات الكاملة لهذه الأماكن. وهم يعني يعني أنا يعني أعرف معرفة كاملة أنه يعني الناس التي عملت في إيران من إسرائيل في إيران لبناء هذه المؤسسات والمشاريع الكبيرة. حينما سقط الشاه، توقفت كل العلاقات مع إسرائيل، وإيران وضعت برنامج جديد. البرنامج الجديد هو امتلاك المعرفة لبناء هذه التكنولوجيات إن كانت بترولية أو غيرها. والتطور كان سريع يعني نسبيا لدولة مثل إيران التي كان تقريبا امتلاك التكنولوجيا فيها صفر، وإذا بها تصبح في مصافي الدول التكنولوجية في العالم. ليست لعبة القضية بالنسبة لإسرائيل. ولذلك كان الهدف الإسرائيلي منذ البداية أن خلق هذا العدو أصبح عدوا يتطور ويجب القضاء عليه. دكتور، قد قعدت العلاقة لإيران لانتقلت من حليف إلى عدو برأيك؟ مباشرة مع سقوط نظام الشاه مباشرة. ليه؟ لأنه النظام الجديد الخميني يعني مباشرة حتى الخميني أثناء وجوده في باريس، يعني في كثير من تصريحاته وكلامه كان يتحدث عن القضية الفلسطينية، عن الوضع الفلسطيني الظالم والمظلوم. هذه يعني مبدئية أساسية لدى الخميني. كانت في باريس في لقاءاته في فتاويه أن إسرائيل هي دولة ظالمة في شعب مظلوم ويجب إعادة الحق للمظلوم. وحينما تولى الحكم يعني مباشرة طور فقه الظالم والمظلوم
وأنه فقه كامل، وأنه لا يمكن لدولة يعني سمت نفسها بالجمهورية الإسلامية الإيرانية أن تقبل ببقاء الظالم ظالما والمظلوم مظلوما. فتغيرت، تحولت يعني بمنتصف الثمانينات، تحولت السياسة الإيرانية بشكل واضح إلى يعني محاولة إحقاق الحق للمظلوم، وأصبحت القضية القدس القضية المركزية التي تشكل عملية الظلم والمظلوم. فهذا يعني أصبحت في العقيدة الدينية الإيرانية نفسها التي يعني وضعها الإمام الخميني، هذه قضية هامة جدا. ولذلك كل بناء الدولة عمليا توجه نحو قضية إحقاق الحق للظالم مقابل المظلوم. يعني وهذه الجزئية الناس أحيانا تتناساها، أنه في هنالك في جذر القضية الفكرية الدينية الإيرانية هذه القضية الأساسية، ومنها يعني ممكن اشتقاق الأمور الأخرى التي يعني بدأت. ولذلك يعني نتنياهو يقول منذ 35 عام تقريبا أنه إيران تتجه نحو العداء مع إسرائيل، ويجب القضاء على هذا العداء مباشرة وهو في بأوله. ولكن طبعا لم يستطع، يعني وحاول عدة مرات، يعني إسرائيل حاولت عدة مرات أن تحذر الولايات المتحدة وأن يعني تشركها في محاولة لضرب التكنولوجيا الإيرانية، لكن الولايات المتحدة رفضت ذلك. الآن الظروف اختلفت وقد يحصل هذا الشيء يعني في الأيام القريبة القادمة، لا نعرف إلى أين ستتوجه الأمور. نعم. طب دكتور، من مكان تاني في ادعاء كمان انه مش انه يعني الجذر اللي حضرتك تفضلت فيه، البعض بيدعي انه ايران دولة براغماتية كمان، شفناها بكتير مواضع. فممكن فعليا انه تتكيف مع ظروف موجودة حواليها او امر واقع موجود، وخاصة انه في تاريخ طويل من اللحظة اللي انت تفضلت فيها. بس بذات الوقت يقال كمان انه في حالة النشاط الاقليمي لايران او حالة التمدد اللي موجودة عندها بالنسبة لاسرائيل هي عبارة عن قلق لا يمكن فعليا انه تتعايش معه. نعم. عمليا يعني هذا نظام براغماتي، طبعا براغماتي يعني واضح 100%. يعني ولكن على الرغم من هذه البراغماتية يبقى في شيء أساسي، في قاعدة أساسية، يعني مثل الدولة الصهيونية مثل إسرائيل، هي دولة براغماتية من ناحية واحدة، ولكن في شيء أساسي لا يمكن التنازل عنه، يهودية الدولة. ولذلك يعني إذا أخذت أنت الدولة اليهودية الآن إسرائيل، فيها يعني متدينين يشبهون من فكرهم الديني من ناحية التصرف الديني اليومي والى آخره، والكلام الديني بحكي أنا لحاله. يعني يشبهون مسلمين متزمتين مثلهم، ولكن يعني هؤلاء يشكلون مجموعة من السكان في إسرائيل. في إيران النظام نفسه هو من الناحية الدينية، يعني الدينية الاجتماعية، التصرف الديني الاجتماعي له يعني مقولات معينة. أنا لا أريد أن أصفها متزمتة أو غير متزمتة، لأنه لا يهمني هذا الشيء، يعني هذا يهم الشأن الإيراني الداخلي نفسه، يقبل به لا يقبل به هذا هو شأنه هو. أنا لا أريد أن أضع أخلاقياته كأخلاقياتي أنا على يعني كأنها هي الموجه للآخرين، طبعا لا. فلذلك يعني حينما يأتي نتنياهو في الأيام الأخيرة ويقول، حتى لا يذكر اسم إيران، يقول نظام الآياتولlah، آية الله، يعني هو فاهم شو آية الله يعني. وعندك في إسرائيل طيب ما أنت يعني جزء كبير من أعضاء الحكومة الإسرائيلية هم يعني بالتقريبا بنفس الفكر الديني من ناحية المنهجية الدينية. طب سميه اللي عندك آية الله كمان. ما فلذلك هاي يعني دعاية سياسية. إنما البراغماتية هي مثلا أنا بعتقد أنه حينما حصلت الحرب العراقية الإيرانية، بعدها مباشرة ووصول الطرفين إلى طاولة المفاوضات، لإيران لم يكن مشكلة أنه على العكس إقامة العلاقات الطيبة مع العراق يعني بعد أن انتهت الحرب. ولا ننسى أنه يعني في العراق في هنالك يعني
نسبة كبيرة من السكان ينتمون للطائفة الشيعية، وإيران بما أنها الدولة الكبرى يعني الشيعية يجب أن يعني توفر لهؤلاء نوعا من غطاء دينيا. ولذلك حتى في دول المنطقة يعني الخليجية المحيطة بإيران، حينما بدأت إيران تطور التكنولوجيا كان نوع من تخويف رهيب جدا من إيران. يعني أمريكا، إسرائيل والدعاية الأخرى الصهيونية استعملت ذلك من أجل أنه هي يعني تصبح إسرائيل جزء من منطقة الخليج العربي، لتقف كأنه مع الدول العربية ضد إيران. ولكن إيران استطاعت أن تخترق هذه السياسة الإسرائيلية، وأن تطمئن السعودية، وأن تطمئن دول الخليج الأخرى بأنه على العكس، طالما أنه إيران يعني تستطيع أن يعني أن تقوم بعلاقات جيدة مع الجوار العربي، واستطاعت أن تفعل ذلك. ولذلك يعني أمريكا وإسرائيل يعني في نهاية الأمر كانا يخسران أمام إيران التي يعني تفتح مروحية علاقاتها مع العالم العربي وخاصة المجاور لها، بينما إسرائيل هي التي تجد نفسها خاسرة على الرغم من سياسات التطبيع التي قامت بها بضغط أمريكي على بعض الدول العربية. ولذلك البراغماتية هذه شيء مهم جدا، ولكن هذه البراغماتية أنا باعتقادي من خلال فهم للاستراتيجية الإيرانية، ليس من أجل يعني احتلال أو تركيع أو إخضاع الجوار. البراغماتية هي النهوض بالأمة العربية والإسلامية حسب الفهم الإيراني من أجل محاربة الظالم. هذا هي، وفهمت إسرائيل تفهم هذا جيدا، وأمريكا تفهم هذا جيدا. ولذلك الصراع هو كلما قويت إيران من الناحية الاستراتيجية والتكنولوجية والعقائدية، حتى كلما قويت، والاقتصادية طبعا، كلما هذا أعطى لإيران فرصة لكشف الظالم أكثر وأكثر، وإقامة يعني التخوف وإقامة معسكر لاحقا يعني استراتيجي من المظلومين أمام الظالم. وهذا ما يخيف نتنياهو وإسرائيل. ولذلك هذه التطورات الحاصلة في إيران هي عمليا يعني بالصلب ضد المصلحة الصهيونية، ليس الإسرائيلية فقط، إنما الصهيونية كفكر أنه يسيطر على المنطقة. يعني ما معنى يعني أنا ما بدي أتفرع إلى الاتفاقات الإبراهيمية ومعناها ومغزاها وإلى آخره. يعني حتى بتعرف شو، أنا يذكرني هذا لما تم توقيع اتفاقية السلام الأولى مع الأردن أول مرة والعرب، كنت في موقع ما فيه نوع من الاستشارة، فكان رأيي أنه الشرط الأول للأردن حينما توقع اتفاق مع إسرائيل هو ليس إقامة مناطق تجارية حرة ما يسموها في أربد وأبصر إيش، إنما الشرط الأول يجب أن يكون يعني نقل التكنولوجيا، المعلومات التكنولوجية، الفكر، التعليم من المعاهد الإسرائيلية للمعاهد الأردنية. أهم شيء كان، ولكن للأسف يعني اعتقدوا أن هذه نصيحة فارغة، وأنه بكفي أنه نقيم مصانع في المناطق ما يسمى المناطق الحرة، وندفع للبنت 5 دنانير باليوم، بكفي خلاص بنقيم البطالة. والنتيجة يعني بعد هذه السنوات مما يسمى السلام، نرى أين الأردن مثلا كدولة من التكنولوجيا، وأين إسرائيل من التكنولوجيا، وأين المصانع التي أقيمت في إربد وغيرها، وكم من البنات اللي كانوا يقبضوا 5 دنانير أو 4 دنانير في اليوم استطعنا إنقاذهم من منظومة الفقر. لذلك القضية الأساسية الصراع، هذا يعيدنا إلى الصراع الأساسي في هذه المنطقة هو التكنولوجيا، امتلاك المعرفة، امتلاك التكنولوجيا والمعرفة التكنولوجية، الصناعة التكنولوجية، وليس استيراد التكنولوجيا من الخارج. أنت تستطيع أن تستورد كل مهندسين العالم، تدفع لهم مئات الملايين، وتجيب على كل الدول الغنية هذه اللي نراها، ويقيم لك الأبراج هنا وهناك. السؤال أنت هل تستطيع أن تقيم البرج من نقطة الصفر إلى أنها إذا عندك مهندس اللي أنت أعددته كمجتمع وكدولة وكمؤسسة لإقامة هذه التكنولوجيا.
هذا الفرق الكبير بين الاثنين. نعم. طيب دكتور، عشان إيران تبني التكنولوجيا اللي بتحكي عنها فعليًا، كانت تشغل إسرائيل في معارك موجودة بالمنطقة، وكانت يعني بدل ما فعليًا تسهّل على إسرائيل استهدافها في داخل إيران، فكانت فعليًا تشاغلها كما يُقال في المنطقة، وهذا في البعض شافه مشروع تمدُّد أو مشروع سيطرة لإيران أو غيره. بس هذا التمدُّد اللي موجود لمّا إحنا بنصير نحكي إنه إيران صار عندها نفوذ وحضور ووجود في فلسطين، في اليمن، في سوريا، في لبنان وغيرها من النشاطات، قديش كمان كان بسبب قلق لإسرائيل؟ نعم، هو يعني هو يعيدنا إلى نفس السؤال المركزي الجوهري بالنسبة إحنا اللي هي رح نضل نرجع له. لا، لا، وهو قضية الظلم والظالم. يعني هذه إمم. قضية الظلم الظالم، الوقوف مع المظلوم إلى يعني أمام الظالم. طبعًا يعني هذول المصطلحات صغار 2، ولكن يشمل في داخلهم يعني منظومة فكرية كبيرة جدًا. والتمدد، ما يسمى تمدد يعني، هو عمليًا منطقة، يعني منطق استراتيجي لمحاصرة الظالم أمام المظلوم. ولماذا يحق لإسرائيل إقامة علاقات إبراهيمية مع، أنا عارف، مع دول الخليج ومع المغرب؟ المغرب حارس المسجد الأقصى، مش يعني المسؤول في العالم الإسلامي عن المسجد الأقصى يقيم علاقات. طب ليه يعني يحق لإسرائيل أن تتمدد إلى هذه اسمح لي دكتور، أنا ما باسأل من محل التشكيك في إيران، بس باجرّب لا، أفهم لا، الإسرائيليين، العقلية الإسرائيلية كيف تعاطت مع الموضوع، مش هذا يعني. هذا اتفضل. retroactive، هذا retroactive question. اتفضل لا، لإنه حسّيت إنه فهمت غلط، فلأ بس لا، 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 مهم لإلي، اتفضل. أنا باسأل حالي قاعد باسأل لا نفسي. اتفضل. لأ، يعني المنطق هو إنه لدولةٍ ما مثل إسرائيل يحق لها أن تقيم علاقات إبراهيمية وعلاقات يعني تطبيع وإلى آخره، وتسعى لإقامة، يعني الآن في الأيام الأخيرة تسعى لإقامة علاقة، يعني توسيع العلاقة الإبراهيمية مع المملكة السعودية مثل ما كانوا يقولون في إسرائيل. بينما لا يحق لدول أخرى أن تفعل نفس الشيء في أماكن أخرى. هذا طبعًا منطق، يعني الدعاية الأعوج. بمعنى أنه نعم، يحق لإيران أن تكون لها علاقات استراتيجية في كل المنطقة، لأن هنالك صراع كبير في المنطقة تقوده إسرائيل، والطرف الآخر الصاعد في هذه المنطقة هو إيران. ولذلك يعني في لبنان فلنفرض يعني هنالك طبعًا مجموعة شيعية هامة جدًا من المجتمع اللبناني، وهذه المجموعة الشيعية تستند يعني عمليًا تم تغيير موقعها الاجتماعي السياسي في الدولة اللبنانية بمساعدة من إيران. إيش المشكلة؟ وين المشكلة؟ أنا ما شايف فيها مشكلة بالنسبة لي. 2، يعني في فلسطين إيران تجندت تجنُّدًا كاملًا إلى جانب حركة المقاومة الإسلامية. هذا يزعج طبعًا إسرائيل، لأنه لا تريد إسرائيل أن يكون مع حركة المقاومة الإسلامية أي طرف داعم. ولذلك يعني في هذه هي قضية دعائية ليس أكثر وليس أقل. ولكن القضية الدعائية، ما زالت إسرائيل تستطيع أن تجند العالم الغربي الاستعماري إلى جانبها، الذي يعني ما زال يفكر في الطريقة الاستعمارية نحو المنطقة العربية الشرق أوسطية. والدول العربية والإسلامية موجودة في موقع أدنى في هذه العملية الدعائية تجاه الدول الاستعمارية. يعني بريطانيا، فرنسا، ألمانيا مثلًا، هذول الدول الكبيرة. يعني طب هاي دول استعمارية كاملة، يعني خاصة بريطانيا وفرنسا في الشرق الأوسط. هل يعني أنا أسأل نفسي، هل إنه الموروث الاستعماري لدى هذه الحكومات انتهى مع انتهاء الاستعمار في المنطقة، أم إنه الموروث الاستعماري ما زال يبحث عن يعني عميل ليعمل من أجل تثبيت الموروث الاستعماري؟ وإسرائيل على استعداد كانت أن تكون هي هذا العميل الذي يعني يؤسس يعني يقوي الموروث الاستعماري في المنطقة. ولذلك يعني فرنسا، بريطانيا، هي ليست قضية أن تدافع عن إسرائيل، إنما هي القضية أكثر من ذلك. هي تريد أن يعني تثبت أخلاقيًا أنه الموروث الاستعماري أو المشروع الاستعماري الذي كان
في الماضي هو موروثًا حضاريًا وثقافيًا حتى هذا اليوم. يعني الشيء الغريب وشعوبنا العربية وقياداتنا العربية عمليًا تتجاهله، إنه هل أحد في العالم ينكر على إنه الاستعمار شيء يعني سافل ومنحط وحقير ويعني سلبي؟ ما في حدا أي عاقل ينكر ذلك. ولكن الاستعمار أراد أو بعد انتهاء الفترة الاستعمارية الحقيقية على الأرض يعني، أراد أن يثبت ويظهر في التاريخ أو في الموروث الحضاري على أن الاستعمار ما قام به هو يعني موروثا حضاريا إيجابيا لشعوب المنطقة التي استعمرها، وكأن هذا الاستعمار لولا وجوده لما وصلت هذه الشعوب إلى ما وصلت إليه الآن. فالاستعمار شيء إيجابي وشيء رائع بالنسبة له. والذي يستطيع أن يقول لك أن الاستعمار هو شيء إيجابي هو المستعمر الجديد، هو الإسرائيلي الجديد الذي يقوم بنفس السياسة. ولذلك هنا التقت المصالح لقاء كاملا. وللأسف حتى المفكر العربي ومع الدول العربية والقيادات العربية لم تستطع أن تواجه ولم حتى لم تواجه هذه المقولة بالموروث الحضاري الاستعماري لمصلحة السكان. يعني نفس المقولة التي تم قولها حينما بدأ الاستعمار في القرن التاسع عشر الآن هي عبارة عن موروث حضاري إيجابي. يعني فرنسا بتهت علينا العرب، يعني إن كنا في لبنان أو في الجزائر بتهت علينا، بقول لك إحنا عملنا لكم، لولا إحنا كان أنتم بعدكم أبصر شو يعني الجزائر ضحت بملايين مئات آلاف الناس، أكثر من 1.5 مليون بني آدم، وبقول لك طبعا احنا عملنا هذا الشيء من اجلكم، من اجل مصلحتكم. ونفس الشيء بريطانيا اه جاءوا واستعمروا فلسطين واماكن اخرى، هذا من اجل مصلحتك انت. انا اقتلك من اجل مصلحتك، هكذا يقول. انا اخذ خيرات بلدك من اجل مصلحتك. يعني هذا المنطق الاعوج، والذي يعني يتماهى معه بعض العرب المتمغربين، يعني ما يسمى انه يريدون وينظرون للحضاره الغربيه. بينما يعني أنا باعتقادي إنه إحنا كشعب، شعوب عربية دعنا نقول وقومية عربية، لا نستطيع أن نملأ الدنيا حضارة من هنا وآخر العالم. ولكن يجب علينا أن نؤمن بمقدرتنا، أن نؤمن بمعرفتنا، أن نؤمن بأن نخطط من أجل أن نفعل هذا. وهذا لا يأتي هيك جزافا يعني لوحده. لذلك أن يجب أن تكون مؤسسة اسمها دولة، وهذه الدولة تخطط من أجل أنه يعني كما فعلت إيران، أنه إقامة مؤسسات التي يعني تخلق التكنولوجيا، تعلم التكنولوجيا، ومن ثم يأتي كذلك دور القضية الحضارية. يعني لو ذهبنا إلى أوروبا وأي مكان آخر وسألنا ما هي الحضارة الإيرانية، الدعاية التي يعني تسيطر على الفكر العالمي هي أنه شو إيران هاي دولة متزمتة دينيا وإلى آخره، بيلبسوا على رؤوسهم وشغلات من هالشكل. هذا ما يفهمه. إنما يعني لو جئت إلى الحضارة الإسلامية وقرأت كتب الإسلام ورأيت كم عدد الذين يعني من كبار المفكرين الإسلاميين في العالم على مر العصور كانوا يتحدثون اللغة الفارسية، يعني كان اختلف الأمر. لكن يوجد محو كامل لكل ما يسمى حضارات إسلامية وعربية في هذه الفترة. نعم. دكتور، أنت هيك حكيت لي فعليا كيف إسرائيل بتعزز من مكانتها السياسية وحضورها السياسي، وكيف أصلا بتقدم حالها يعني إذا بنفع نقول حامية الحضارة الغربية في هذه المنطقة. على مستوى عسكري كمان بنسمع دائما إنه إسرائيل بتستثمر أو بتبالغ في الحديث عن الخوف كمان عشان الصناعات العسكرية أو عشان الدعم العسكري وعشان تعزز من موقعها العسكري. ممكن تحكي لي أكثر كيف إسرائيل بتستفيد عسكريا طوال الوقت من كل المعارك والحروب والمخاطر اللي بتحكي عنها؟ يعني المعركة الأولى الأساسية باعتقادي هي معركة 67 حينما وانتصرت إسرائيل، يعني لا أحد يستطيع أن ينكر ذلك، على دول عربية خلال 6 أيام. الآن لا يهم كيف حصلت المعركة وكيف انتصرت، هذه قضية ثانوية. إنما يعني وأصبحت عندها الدعاية الإسرائيلية أن هذا الجيش الإسرائيلي جيش يعني كبير وقوي، ولا أحد يستطيع أن
يقترب منه، يمتلك كل ما يمتلك في العالم خلال 6 أيام، مصر، الأردن، سوريا، أكثر من هيك شو بعد بدنا يعني. فمن هناك بدأت عملية التدرج في يعني إنه إسرائيل لأنها دولة غربية، وهنا يعني أنه الاعتماد الآن أنه إسرائيل دولة غربية، هي في الشرق ولكنها غربية بحضارتها، بثقافتها، بمقوماتها، فتستطيع أن تسيطر وتنتصر على كل من هو شرقي وغربي. ويعني كان شيء سهل جدا لشرح هذا ولتسويق هذا، وأكثر من ذلك. يعني المقولة الثانية مباشرة أنه في حرب ال67 هذه حينما احتلت إسرائيل كل تلك المناطق، احتلتها بإنسانية، احتلتها بمعايير القانون الإنساني الدولي، بمعنى أنها لم تقتل أطفال، لم تقتل نساء، لم تعذب أسرى، وإنه تركتهم كلهم يعني ما شاء الله عليهم. فيعني خلقت نوع من معايير تتناسب مع المعايير القانون الإنساني الدولي الذي كان يتصور في تلك الفترة، والكل اشترى هذا. إنما صور ما حصل للجنود المصريين مثلا في غزة وكيف تم تعذيبهم وقتلهم، لا أحد تكلم عن ذلك، لأن المهزوم لا أحد يتحدث عنه، تحدثوا عن المنتصر. ومن هناك يعني بدأت تتطور بشكل متسارع قضية إنه هذه الدولة الغربية في الشرق الأوسط ليست دولة تم يعني أقيمت بشكل استعماري إحلالي، إنما دولة شرعية، والغير الشرعيين هم هؤلاء الناس الذين يعني يمنعون تطورها. ومن هؤلاء الناس الذين يمنعون تطورها؟ هم هؤلاء العرب المحيطون بها. هذه هي الدعاية بكل بساطة، وكلما تقدمت السنوات أكثر وأكثر، كلما هذه الدعاية أخذت تتصاعد، ويعني يوجد من يؤيدها بشكل أكبر وأكبر في العالم. ولم تستطع الدول العربية مواجهة هذه الدعاية، لأنه أولا لم يكن هناك برنامجا مخطط له كيف تواجه مثل هذه الدعاية يعني. سقطت الدول العربية، يعني حرب 73 وحروبات أخرى، احتلال لبنان 82، كله لم يستطع هذا التغلب على الفكرة التي زرعتها إسرائيل. يعني أكثر من ذلك، أنا يعني بعد ال67 مباشرة أنت رأيت يعني متطوعين ليسوا يهودا، كانوا يأتوا من دول مختلفة في العالم، والحركة الصهيونية وإسرائيل قامت بتمويل هؤلاء المتطوعين ليأتوا إلى إسرائيل ليروا النموذج المتطور للكيبوتس وكيف يعمل والزراعة وإلى آخره. ويعني حينما تلتقي ببعض هؤلاء المتطوعين الذين جاءوا إسرائيل ومن ثم عادوا إلى بلاد انتقلت فيه مثلا في أمريكا وفي إنجلترا إلى آخره، يقول لك إنه يعني استفاق من الواقع بعد مدة طويلة يعني. ولكن خلال وجوده في إسرائيل وبعد وجوده مدة طويلة اعتقد اعتقادا كاملا بأنه الرجل الأبيض له رسالة، والرسالة الرجل الأبيض تم تطبيقها على أرض الواقع من قبل إسرائيل. وأنت يعني الفلسطيني المظلوم يعني تصبح ثانويا في هذه المعادلة، طالما أنه لم يكن هنالك من يخطط كيف يواجه هذه المعادلة. نعم. طب دكتور، مرة تانية بدي أسأل السؤال العسكري عشان أشوف فعليا فكرة الفائدة أو العائد اللي موجود بشكل أساسي. إسرائيل فعليا عندها تكنولوجيا عسكرية بتبيعها، وبنفس الوقت بين عنا بحرب بالإبادة في غزة تحديدا أنه إسرائيل ما عندها مخزون من سلاح كبير. حتى بعض القنابل النوعية الكبيرة اللي كانت تنضرب تسمى بأسمائها، وبنحكى فعليا هذه وصلت حديثا قبل أسبوعين أو 3 أو 4. الآن في خلال طوال الوقت حفاظ إسرائيل على حضور الأعداء وتكبيرهم وتكبير الخوف منهم، تمام، نعم. تجبر حلفاء إسرائيل في الغرب على طوال الوقت على دعمها عسكريا ودعمها بالسلاح. بنفع أقول إنه إسرائيل أيضا خلال وجودها طوال الوقت تسعى إلى تكبير الخطر اللي موجود عليها عشان كمان تضل تعاظم من قوتها العسكرية في هاي المنطقة. في دلائل على طبعا هذا الإشي اللي أنا بقوله؟ طبعا 100% هذا الكلام، يعني هذه مقولة 100% صحيحة، ما فيها شك في ذلك. وإذا أردت خذ قبل يوم أو يوم امبارح، يعني أنا في عدة مقابلات امبارح استشهدت في مقال
تم نشره في يدعوت أحرنوت. المقال يتحدث بشكل مفاجئ، أنا يعني فاجأني جدا. يتحدث على أنه منظومة صواريخ الاعتراضية التي تسمى حيث 3، وهذه تصنع في إسرائيل المنظومة، إمم. تقريبا نفذ أكثر من نصفها خلال أسبوع واحد من الحرب. إمم. إيه، أنت تقرأ هذا في يدعوت أحرنوت، يعني غريب يعني. والمراقب العسكري مقال من هذا النوع لا يمكن أن ينشر دون يعني تأشيرة المراقب العسكري الإسرائيلي. فما الهدف من هذا؟ لماذا إسرائيل يعني كأنها تتباكى على أنه منظومة الصواريخ التي تعترض الصواريخ الإيرانية بدأت بالانخفاض، أعدادها تقل، ولا يستطيعوا إنتاج يعني كميات كبيرة، يعني بالسنة ينتج كله 150 إلى 200 صاروخ من هذا النوع. لذلك تسأل نفسك سؤال: لماذا؟ ماذا تريد إسرائيل؟ ماذا يريد المراقب العسكري؟ وطبعا المراقب العسكري أعطى هذا الأمر بعد أن استشار على ما يبدو سياسيين في هذه القضية، وقال يدعوت أحرنوت انشر الخبر، انشر المقال، بمعنى أنه يقول أنه إسرائيل إذا لم تساعدوني الآن، ويوجه الكلام إلى الولايات المتحدة في هذا الفترة التي أشعر فيها بالضعف، وهاي الصواريخ بدأت تتخلص تقل عندي، فمعنى ذلك أنه قد تعطى الفرصة لإيران لتنتصر علينا. ولذلك إحنا الآن في محادثات مع الرئيس الأمريكي نحاول إقناعه، يعني إسرائيل بتقول نحاول إقناعه بالدخول إلى الحرب. وإذا لم تدخل يا رئيس أمريكا إلى هذه الحرب وصواريخنا تقل، فمعنى ذلك أنك تعطي الفرصة للطرف الآخر العدو أن ينتصر عليه. هذا واحد. اثنين، في نفس اليوم يعني تقريبا كل التلفزيونات الإسرائيلية تتحدث عن، والصحافة تتحدث عن، أنه إسرائيل من ناحية ثانية قضت على المقدرة العسكرية الإيرانية يعني في الداخل، وتسيطر على أجواء إيران بشكل كامل. لماذا لمن يوجه هذا الكلام؟ هل يوجه للمجتمع الإسرائيلي أم يوجه لطرف آخر؟ هذا يوجه واضح يعني إظهار القوة الإسرائيلية ليس الضعف. هناك في المقال الأول إظهار الضعف الإسرائيلي واستعطاف الرئيس الأمريكي أن يأتي لإنقاذنا، من ناحية أخرى يظهر القوة الإسرائيلية وأن أمريكا إن دخلت إلى هذا الحرب لن تدفع أثمانا كبيرة. إحنا يعني نظفنا الحرب أمام القوات الأمريكية، بتيجوا أنتوا يا أمريكان بتضربوا على المفاعل النووي، بتروحوا بدون ما أنه يعني تخسروا خسائر كبيرة جدا، وهكذا تتورط الولايات المتحدة في حرب. لذلك الدعاية الإسرائيلية حسب الحاجة تتباكى وقت ما يعني يريد أن يتباكى من أجل إيجاد مصلحة ما وأن يظهر قوته. ولذلك هذه معادلة دائما يتم استعمالها، ويجب الانتباه إليها حينما يعني تصدر إعلاميا في إسرائيل. بنفس الوقت بالسنتين هدول فعليًا في إشي صار واضح إنه الأصدقاء وأصدقاء إسرائيل صاروا يشعروا إنه هي عبء، وصار في حديث طوال الوقت على إنه إسرائيل كيف بتجر فعليًا أصدقائها نحو معارك هي ما بدها إياها. واضح لنا من اللي تفضلت فيه حضرتك بذهنية إسرائيل ونهجها بقضية صناعة الأعداء طوال الوقت والاستثمار بالخوف، إنه هذا شيء يعني يتحول اليوم عم نشوفه واضح يتحول إلى عبء على حلفاء إسرائيل. وشفنا هذا الإشي يمكن يعني قبل أشهر قليلة بقضية الإبادة، لما بلشت الدول الأوروبية ترفض فعليا حصار غزة والإجراءات اللي موجودة. بالعقلية الصهيونية من وين بيجيبوا الثقة بالاستمرار بصناعة الأعداء وصناعة المعارك، وهم عندهم قناعة إنه الأصدقاء ما بين قوسين اللي موجودين عندهم طوال الوقت رح يضلهم ملتزمين معهم بدعمهم؟ نعم، هذا 100% صحيح. ولكن حتى الأوروبي الذي قبل شهرين أو 3 بدأ يتململ، أنه يعني يجر إلى مناطق لا يريد أن يصل إليها. في نهاية الأمر حينما بدأت القضية الإيرانية قبل أسبوع فقط، رأينا ما هي المواقف الأوروبية في هذا الصراع. يعني لم يكن هنالك صوتا واحدا في أوروبا يأتي إلى إسرائيل ويقول يا جماعة الخير هدوا شوي، دعونا نستمر بالكلام وبالمفاوضات. الكل تجند إلى جانب إسرائيل، والكل وقف إلى ضد إيران، بمعنى أنه إسرائيل نعم مثل ما قلت هذا كلام صحيح،
تستطيع أن تعتمد على هذا الدعم الأوروبي حتى على الرغم من أنف أوروبا. والسبب اعتقادي يعود إلى الماضي الاستعماري لأوروبا، لأنه إسرائيل طورت نفسها وأوروبا قبلت أن تطورها، أنها هي يعني الممثل الغربي في منطقة الشرق الأوسط للدول الأوروبية والحضارات والثقافات الأوروبية. لا بريطانيا ولا فرنسا ولا ألمانيا ولا غيره على استعداد أن تفرط بإسرائيل، طالما أن إسرائيل هي التي قدمت نفسها وما زالت تقدم نفسها بأنها هي يعني المقدمة للمشروع الأوروبي ككل، الحضارة والثقافة الأوروبية. ولذلك يعني حتى ماكرون نفسه الذي أراد أن يقيم مع السعودية اجتماعا لدعم القضية الفلسطينية في الولايات المتحدة في نيويورك، يعني تجده حينما بدأت القضية الإيرانية يتململ، هل سيستمر في هذا المشروع أم سيتراجع عن هذا المشروع؟ ما في لأنه أوروبا، أقول لك أنا حتى أقول أكثر، الفشل هو فشل عربي، الفشل هو فشل إسلامي، على أنه لا يستطيعوا ولم يستطيعوا ولم يحضروا أي برنامج متدرج متواصل خلال سنوات طويلة للوقوف أمام هذه الدعاية الأوروبية، وأنه أنتم يا أوروبيين مخطئين، وتعود يعني لإثبات للمجتمع ومن ثم للحكومات الأوروبية أنه هذا الموقف الاستراتيجي من إسرائيل هو موقف خاطئ. ولكن الأهم من كل هذا أنا باعتقادي هو موقف الولايات المتحدة الذي الأوروبي كله، كل المحيط الأوروبي ما زال حتى هذه اللحظة يعني يلعب في الملعب الأمريكي، وبما أن الملعب الأمريكي يستطيع أن يجر الآخرين لتأييد الموقف الإسرائيلي، فهنا هذه المعضلة الكبيرة، وأنه ما في عند المشروع العربي الذي يعني يريد أن يغير. يعني انظر ماذا حصل عندنا في قبل الأسابيع عند العرب، ملياردات الدولارات استثمرت في الولايات المتحدة دون أن نستطيع أن يعني على الأقل طلب بسيط جدا، يا عم وقف الحرب في غزة، ما أنت تقدر، ما أنت تستطيع يا سيد ترامب أن توقف الحرب في غزة، وقفها. لم يستطع، شربة مي ما قدر يفوت على غزة، ودفعنا يعني دفع العرب يعني هذه الأموال الخيالية ولم يستطيعوا أن يفعلوا شيئا. هذه المعضلة. نعم. في نقطة دكتور، لو شلنا الجذر اللي حضرتك تفضلت فيه. بنادوا عليه. حاضر. حاضر، بدي أسأل هذا آخر سؤال وبعدين نسجل بس نقطة ومنسكر على هيك. خذها. شكرا لك. في نقطة أخرى دكتور بقضية، لو نحينا الجذر العدائي اللي تفضلت فيه وقضية الظالم والمظلوم وقضية التكنولوجيا وكل شيء، في شيء أو قضية حتى المفاعل النووي والقنبلة النووية اللي بنحكى عنها كتير اليوم بالأخبار، لن يسمح لإيران بأن يكون لها قنبلة نووية. لو نحينا كل هذا الحديث، بقدر أقول إنه إسرائيل لن تسمح لأحد في هاي المنطقة بأن يكون بأن تكون دولة قوية، بمعنى إنه حتى لو طلعت هذه الدولة فعليا وقالت إنه أنا ما بدي عاد إسرائيل وأنا بدي يكون عندي سلام وبدي أكون بكل مكان، لن يسمح لها بأن تكون دولة غنية، لن يسمح لها بأن تكون دولة قوية، لن يسمح لها أن يكون عندها مضادات طيران على سبيل المثال. حتى لو ما أسست جيش لن يسمح لها بأن تكون دولة على مستوى الاقتصاد، بس إذا بدي أقول بهذا الإشي. هذا الادعاء أنا بنفع أشوفه، بتشوفه دقيق وفي شواهد عليه أو لا؟ هذا ادعاء 100% صحيح، يعني أنا بعتقد 100%. أنت يعني تعرف أكثر شيء يعني شاهد على هذا الشيء هو التطبيع. ما معنى التطبيع؟ طيب ليه طبعنا؟ هل الدول التي طبعت كانت متضررة من الصراع العربي الإسرائيلي أو الفلسطيني الإسرائيلي؟ هذه الدول العربية التي طبعت مع إسرائيل أصبحت يعني في عندها مكاسب من هذا التطبيع؟ هذا السؤال. إذا كان الدول العربية التي طبعت مع إسرائيل كانت متضررة من الصراع العربي الفلسطيني الإسرائيلي، والله بنقول كانوا متضررين، يعني حرام والله دفعوا أثمان باهظة. إنما أنت لا علاقة لك مع إسرائيل، غير متضرر، على العكس يعني أنت مبسوط ومكيف، ودفعوا حديث تقييم علاقات تطبيع مع إسرائيل في المنظومة الإبراهيمية وإلى آخره. طيب هل استفدت؟ هل في عنا استفادة
حقيقية لهذه الدول التي طبّعت مع إسرائيل. تعال نسأل أنفسنا ماذا استفادت؟ يعني لو أخذنا الاقتصاد في دول الإمارات مثلًا، دولة الإمارات قبل اتفاق التطبيع وبعد اتفاق التطبيع، ماذا نجد؟ نجد شيء واحد استفادت منه دولة الإمارات، استفادت استفادة كبيرة جدًا، هو عدد الطائرات التي تأتي من بسواح من إسرائيل إلى إلى الإمارات، كم إلى دبي، يعني قديش عددنا دولة؟ هل هؤلاء السواح الذين يأتون من تل أبيب بfly دبي والّا بالإماراتية إلى الإمارات يعني غيّرت ميزان التجاري في دبي والّا في دولة الإمارات؟ عيب، يعني لم تغيّر بأي شيء ولو بقيد أنملة، ولذلك هذه الدول لم تستطع أن تغيّر شيء بميزانها لا التجاري ولا العسكري، وعلى العكس الآن هي مربوطة ربطًا كاملًا مع أمريكا أنه لا تستطيع حتى اتخاذ موقف سياسي، يعني انظر ماذا حصل، الحرب على غزة سنتين تقريبًا. السفير الإماراتي في إسرائيل لم يفتح نيعه مثل ما العرب بنسميها، ما تحدث ولو بكلمة واحدة، وأنت ترى أمام أعينك 16,000 طفل يا رجل يقتلون خلال سنتين، 16,000 طفل غير النساء والأبرياء، لم كلمة واحدة ولو. شو هالتطبيعات؟ إذن هي قضية أنك أنت حينما تطبع تصبح جزءًا من منظومة أنت مهيمن عليك. ولذلك يعني حينما أوجه السؤال لسفير الإمارات طب يا أخي والكلمة واحدة على الأقل، يقول حرام قتل 16,000 طفل، كيف يمكن يعني ولا كلمة. هذه اسمها الهيمنة التطبيعية. ولذلك يعني أي دولة عربية تريد أن تقيم علاقات مع إسرائيل أيًا كانت تكون من يعني من الدول الجديدة اللي بعد مش قايمة علاقات مع إسرائيل، يجب أن تفهم شيئًا واحدًا، أنها تحت الهيمنة الإسرائيلية، وهذا يرجعني إلى الوراء إلى قضية ال5 دنانير في المناطق الحرة، قديش كم عامل وعاملة تعلموا من هذه التجربة؟ لا أحد. أنت أصبحت تحت الهيمنة الإسرائيلية وليس أكثر من ذلك، واللي مبسوط بهاي الهيمنة يا أخي الله يعطيه، شو بدنا نعمل له يعني أكثر من هيك؟ إحنا ما بنقدر، ولكن يجب أن نكون متنبهين إذا أردنا أن نكون أمة، إن كنا في الإمارات أو في أي مكان آخر، يجب أن يكون لدينا المقدرات والمقومات الذاتية لبناء أنفسنا، وإذا لم نستطع فعل ذلك فهذه أمة ودولة فاشلة وستبقى فاشلة أيا كانت تكون هذه الأمة، إن كان في المنطقة العربية أو غير العربية. نعم. دكتور شكرا جزيلا. احنا بنعطي المايك للضيف اذا بده يعطي اي تعقيب، تعليق، نفي، تأكيد، اي شيء. هي مساحتك الحرة اذا بدك تحكي اي شيء. شكرا جزيلا لك، تفضل. أولا أستاذ أحمد أنا أريد أن أشكرك حقيقة شكر جزيل جدا، لم أتوقع يعني أنه يكون الحديث بهذه السلاسة، لأنه يعني كان أولًا الموضوع مهم جدًا بالنسبة إلي شخصيًا، وأنت استطعت يعني أن تخرج من الداخل الكثير من المشاعر التي كانت يعني دفينة، ويعني جيد أن فعلت ذلك والشكر جزيل، وإن شاء الله أتمنى لك التوفيق والنجاح، وأنه يعني نكون دروسًا للمستقبل بإذن الله يسمعها الكل ويتعلم منها. شكرًا لك. يعطيك الف عافية. شكرًا.